اليوم عملت كتير مغامرة أنا مع ابن عمي عمار بمدينة حفير. كانت الرحلة كتير حلوة. طلعت أنا وياه تقريبا شي الساعة 6. فشوف الفيديو للأخير تعرفوا كل شي وتشوفوا الرحلة كاملة. طلعنا على الجبل وطلعنا، خلاص تابعوا الفيديو الأخير تعرفوا كل شي. السلام. لطيف هاي الصخرة مكسر هيك واحد تاخذ كل راس. راسه. هاي منطقة من حفير. يلا خليكم معنا. اطلع اطلع. هاي الجبال. هاي اشجار. يكون في عالم هون. يا لطيف. اطلع. في عالم كأنه راح يكون في عالم. اطلع اطلع. خلينا نغسل هون. افي شو في هون؟ تعال ناكل ليش. تعال تعال هون. شوفوا شوفوا هون، شوفوا هون هذا طريق الاستيراد معلم. يعني شو طريق الاستيراد تبع الشام. ماشيين مشي نحن هون هون على الشام. شوف طريق الاستيراد يعني كتير كتير حلو. شوف شوف الجبال، شوفوا كتير حلو المنظر. اشتاق يا طلع والله طلعة كتير صعبة. شو بدك تسوي؟ بس عم بحاول اصور قد ما قدرت، بحاول اصور فيديو مشان المتابعين اللي عندي. يلا نكمل نطلع لفوق على الجبل. طلع يا زلمة، شوف طريق الاستيراد شلون طويل. هذا بوصلكم على الشام. شوف الجبال ما احلاها، شوف كثير حلوة. صورها المدينة. هاي مدينة حفير هون. حفير تحتها. حفير تحتها بأكملها. تعال نطلع فوق شوي لفوق كمان. هلا صارت الساعة 7 نحن نصور فيديو، يعني رغم الخطر ورغم كل شيء عم نصور لكم فيديو. شوفوا ما احلاها، شوفوا. يا مكملين معكم هالحلقة اليوم. الحلقة. نشوف والله شو صار. والله حلو هون حفير. يعني قد ما تتصور منطقة سياحية. يعني شوفوا جمالها ما احلاه. شوفوا. يعني مثل ام التنافس. نفس ام التنافس. ام التنافس الفوقة. ليه؟ كتير حلوة كتير حلوة. فيلي حابب هيك يحضر مغامرات يجي على حفير تحتها. يعني سكانها كتير طيبين وكتير بيتعاملوا بروح هيك، يعني هيك كريمة كتير. Relax. شوف الغروب، شوف الجو ما احلاه. شوفوا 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 شوفوا. لا كويسة. شوفوا هاي، شوف الطلعة اللي طلعناها، هاي كلها نزلة. تعرف نزلة؟ حتى من هناك، من هناك طالعين في نزلة غميقة غميقة كتير. هناك نادي هنا. شوف هذا النادي كمان حلو، نادي رياضي. شوف ما احلى جديد، كتير كتير حلو. ايه وهون وصلنا. لا بس بالنزلة صارت صعبة علينا. شوف بالنزلة هلا انتم. يعني عن جد يا جبل. شوفوا شوفوا رح لكم الطريق كله هلا هيك. شوفوا جاي فيش الا خلقه. حلا عمار حبيبنا. هذا طلعك يعني وانا قد ما تصور. شوف شوف طلع يا زلمه، شوف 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 اطلع. رح نطلع على راس الجبل هلا، رح نصور المدينة كلها حفير تحتها كاملة هلا. رح تطلع بتجنن، يمكن أول حدا من جرد بصور هيك. طبعا طبعا، رغم الصعوبات، بس يعني رغم الصعوبات، رغم التحديات، ما عم نطلع الجبل. لكنا طلعة صعبة. اوف يا لطيف. شوف شوف شوفوا شوف هاي شو لطيف. هاي جبال امازون. لساتنا عم نطلع، اكملكم الفيديو لقدام. شلون الطلعة؟ شو عم تسوي؟ عم صور والله، عم نزل على اليوتيوب. والله عليك. والله والله شغلة مليحة. لك تعجبه. اي والله، حتى عندي منزل فيديوهات على اليوتيوب عندي. جبل عالي هذا. ايه وينه؟ دي. شوف شوف الله على هالمنظر خيالي، اطلالة رايح هيك. كثير حلو والله، خاصة الغروب هلا. حاسس حالي بجو قاسيون. بس تخيلني اوصل لهون كفي. شوفي هون، تعال ناكل ليش، تعال تعال هون. شوفوا شوفوا هون، شوفوا هون حاط طريق الاستيراد معلم. يعني شو طريق الاستيراد تبع الشام. ماشيين مشي نحن هون هون على الشام. شوف طريق الاستيراد، يعني كثير كثير حلو. شوف شوف الجبال، شوفوا كثير حلو المنظر. اشتاق طلع والله، طلعة كثير صعبة. شو بدك تسوي؟ بس عم بحاول اصور قد ما قدرت، بحاول اصور فيديو مشان المتابعين اللي عندي. يلا نكمل نطلع لفوق على الجبل. طلع يا زلمة، شوف طريق الاستيراد شلون طويل. هذا بوصلكم على الشام. شوف الجبال ما احلاها، شوف كثير حلوة. صورها المدينة. هاي مدينة حفير هون، حفير تحتها، حفير تحتها بأكملها. تعال نطلع فوق شوي لفوق كمان. هلا صارت الساعة 7 نحن نصور فيديو، يعني رغم الخطر ورغم كل شيء عم نصور لكم فيديو. شوفوا ما احلاها، شوفوا. يا مكملين معكم هالحلقة اليوم. الحلقة. اشوف والله شو صار. والله حلو هون حفير، يعني قد ما، يعني قد ما تتصور منطقة سياحية، يعني شوفوا جمالها ما احلاه. شوفوا يعني مثل ام التنافس. نفس ام التنافس، ام التنافس الفوقة. وين؟ كتير حلوة، كتير حلوة. فيلي حابب هيك يحضر مغامرات يجي على الحفير تحتها. يعني سكانها كتير طيبين وكتير بيتعاملوا بروح يعني هيك كريمة كتير. relax. شوف الغروب، شوف الجبل ما احلاه. شوفوا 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 شوفوا. طلالة كويسة. شوفوا هاي، شوف الطلعة اللي طلعناها، هاي كلها نزلة، تعرف نزلة؟ حتى من هناك، من هناك طالعين في نزلة غميقة، غميقة كتير. هناك النادي هنا. شوف هذا النادي كمان حلو، نادي رياضي. شوف ما أحلى جديد كتير كتير حلو. ايه وهون وصلنا. لا بس بالنزلة صارت صعبة علينا. شوف بالنزلة هلا انتم. يعني عن جد يا جبل. شوفوا شوفوا رح لكم الطريق كله هلا هيك. شوفوا جاي في لك خلقه. حلا عمار حبيبنا. هلا بدنا ننزل تحت قبل ما يصير معنا مشاكل بزيادة هلا، لأن هلا حظر كورونا ما في حدا بالشوارع. ممنوع تجوال، ممنوع تجوال. ما انتم شايفين يعني استراد فاضي، ما في ولا تاكسي ولا سيارة. بتعرف هاي المنطقة طالعين عليها كثير عم بيطلعوا. بس روحنا يا اخوان. والله يا شيخ ما في حدا بالشارع، فاضي ممنوع، يعني الكورونا قضى على العالم ابد ابد. شوفوا شوفوا حتى الدنيا هلا كمان. رح ننهي الفيديو بمكان تاني، و سلام. خلص الفيديو، بتمنى اخر شي تعملوا اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس وتحطوا like مشان اكمل طريقي انا بهاليوتيوب، ودعمكم انا بدون دعمكم ما بسوي شي ابدا. فاشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم.